السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ النهاردة الفيديو نصايح في المطبخ. اول نصيحة، لما تيجي تستخدمي بهار الكاري او بهار الكركم في وصفة او تتبيلة، لازم تضيفي نص معلقة فلفل اسود مع الوصفة او مع التتبيل. ليه؟ لان مادة الببرين اللي في الفلفل الاسود هي اللي بتساعد الجسم على امتصاص مادة الكركمين اللي داخل الكركم. وكمان برضو لو استخدمت جنزبيل في الوصفة برضو لازم تحط، او قرفة، لازم تحطي برضو نص معلقة فلفل اسود عشان مادة الجنجرول اللي في ايه؟ الجنزبيل. تاني نصيحة، لو بتعملي برياني وهتضيفي ينسون نجمة، اليانسون النجمة بيبقى طعمه لاذع، عامل زي طعم العرقسوس او مايل لطعم العرقسوس، فبنضيف نص معلقة قرفة بودر بجنبه علشان تعادل الطعم اللاذع، لان القرفة فيها مادة مسكرة. ثالث نصيحة هي عند الكبدة، لما نيجي نقلي كبدة او هنعملها كبدة اسكندراني او هنعملها في اي وصفة، بيبقى عليها غشاء رقيق. بنتخلص من الغشاء ده، لان الغشاء ده هو اللي بتسبب في زفارة الكبدة، وكمان بيخليها تشد معاكي وانت جايه تاكليها، وكمان بيخليها ما تستويش بسرعة. واضح كده؟ طيب، لما نيجي نعمل اللحمة، نسوي اللحمة، لازم نصدمها الأول على نار عالية، علشان بكده بنقفل مسام اللحمة، وبالطريقة دي يعني بنتخلص ان احنا من ايه؟ من ان احنا نفقد كمية العناصر الغذائية اللي في اللحمة، بان احنا بنقفل مسامها على النار. وكمان لازم نتبلها، علشان اللحوم، اغلب اللحوم لما بتتعرض لنار عالية او حرارة عالية بتنتج مركبات خطرة. المركبات دي اسمها امينات غير متجانسة الحلقة. الامينات غير متجانسة الحلقة دي خطيرة جدا بالجسم، فبنتخلص منها بعلو الحرارة وصدمة اللحمة وتتبيلها. واضح كده؟ طيب، السمك، لما بنيجي نعمل سمك بنتبله دايما بتوم كتير وكمون. ليه؟ لان انسجة السمك سهلة التحلل، فبنديها اقوى مضادين حيوان اللي هم التوم والكمون. عشان كده دايما لما بنيجي نعمل اسماك دايما بنلاقي في التتبيله توم وكمون. طيب، ليه دايما بنضيف الليمون على السمك؟ لان السمك عباره عن عضله، والعضله دي فيها مادتين، ماده اكسيد الثلاثي ميثايل امين واكسيد الثنائي ميثايل امين، بس اكسيد الثلاثي ميثايل امين بكثره اكتر من الثنائي. الماده دي هي اللي بتسبب الزفاره والريحه المزعجه في الاسماك. طيب، بنحط ليمون ليه؟ علشان الماده اللي هي بتسبب الزفاره في السمك ماده كلويه، فبنعادلها بحمض، بنديها حمض خل او ليمون. الخل والليمون طبعا فيهم الحمض عالي، فبنعادل الكلويه بتاعت الماده دي، فبالتالي بنغطي على اي زفاره تحدث في السمك او نشمها منه. وبس كده. يا رب اكون فدتكم. ما تنسوش تدعموا لي القناه وتعملوا لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.